السلام عليكم ورحمة الله. طبعا تكلمنا في السابق عن الركلة الأمامية والطريقة الصحيحة لأداء هذه الركلة، واليوم بإذن الله بنوريكم الطريقة الصحيحة للضرب هذه الركلة، فتابعوا. طبعا تكلمنا في المقاطع الماضية عن الخطوات الأساسية للركلة، من هذه الوقفة للوقفة الأمامية إلى وضعية القتال. طبعا الخطوات هي رفع الركبة، مد القدم، سحب القدم، وإنزال القدم. طبعا الضرب يكون ببطن القدم نفس ما شرحناه في المقاطع السابقة بهذه الطريقة، مثل ما تلاحظون عندنا في أو على الهدف. الضرب طبعا يكون بهذا الجزء من القدم. طبعا تستطيع أن تضرب بهذه الطريقة، ولكن يعتمد هذا الشيء على هدفك من الركلة، وهذا الشيء بنتكلم عنه في بعد قليل بإذن الله. فكيف تضرب بالركلة الأمامية؟ طبعا الركلة تكون بالخطوات اللي تكلمنا عنهم، واللي هي 1 2 3 4. القدم الأمامية 1 2 3 4، والقدم الخلفية طبعا بشكل أسرع، أو تستطيع أن تعكس القدم، ولكن الأفضل أن تتدرب عليها حسب وضعية القتال اللي أنت تقاتل بيها، حتى تكون أسهل للممارسة أثناء الحاجة. فمن هنا طبعا الأيادي دائما فوق، ما تنزل الإيد أثناء الركل، الإيد فوق. من هنا 1 2، قدم العكسية أو الخلفية 1 2. نفس ما تلاحظون الأيادي تبقى فوق. طبعا من الأخطاء اللي تكلمنا عنهم في المقطع الماضي هو أول شيء عدم رفع الركبة بشكل كافي. طبعا نحن هنا بنعتبر الهدف هو العلامة الصفراء هذه أو الكلمة المكتوبة فوق. أول شيء إذا ما ترفع الركبة بشكل كافي القدم ما حترتفع. ارتفاع القدم يعتمد على ارتفاع الركبة. إذا تريد تضرب فوق لابد أن ترفع ركبتك فوق، هذا أول شيء. تمام؟ فأول شيء ارتفاع الركبة، بعدها مد القدم. طبعا مد القدم نفس ما قلنا يكون بعد الانتهاء من رفع الركبة تمد قدمك، ما تمد القدم قبل ما تنتهي من رفع الركبة، وهذا بالسبب الآتي. نفس ما تلاحظون بعد ما رفعت القدم ضربت، الضربة تكون مؤثرة وداخلة في الهدف. لكن إذا مديت القدم قبل الانتهاء من رفع الركبة، نفس ما تلاحظون الضربة تكون يعني ما تدخل في الهدف، ولكنها ترتفع مع ارتفاع القدم. نفس ما قلنا ارتفاع الركبة يتحكم في التصويب أو ارتفاع الركلة. فأنت إذا تمد قدمك قبل الانتهاء من رفع الركبة، الركلة تيجي مرتفعة وتتزحلق على الهدف، بدل ما تأثر في الهدف وتدخل فيه تقوم الركلة تتزحلق بهذه الطريقة. نفس ما تلاحظون مديتها قبل انتهاء من الرفع. تمام؟ فدائما تريد تمد القدم بعد الانتهاء من رفع الركبة. تمام؟ بعدها طبعا تسحب وتنزل القدم. طبعا أمر ثالث قوة الركلة. طبعا قوة الركلة يعتمد بشكل كبير على الحوض، حركة الحوض. نفس ما تلاحظون الحين الركلة وأنا ثابت مكاني هنا، الركلة قد تكون قوية ومؤثرة، ولكن مع الدفع بالحوض أثناء الركلة تجعل هذه الحركة من الركلة أقوى. ودائما طبعا
الإيد فوق. طبعا نفس ما قلنا في السابق أن الركلة الأفضل أنك تأديها بهذا الجزء من القدم، وقلنا أنه الضرب بالقدم الكاملة قد يكون لها استخدامات. الحين نتكلم عن هذه النقطة. طبعا الفرق أو الشيء الأول والأساسي بين الضرب بالجزء الصغير من القدم أو بالقدم كاملة، أول شيء هي تأثير الضرب. طبعا كل ما كانت نقطة الضرب أو منطقة الضرب أقل على الخصم كان التأثير أكبر وأقوى. فمثلا الضرب بالكف في الغالب أضعف من اللكمة، لأن الإيد في اللكم أصغر مساحة من الكف، والضرب بالإيد كاملة في اللكمة أضعف من أو أقل في التأثير من التركيز على نقطة أو نقطتين من القبضة. طبعا نفس الفكرة في الركلة الأمامية، ولكن قلنا نستطيع أن نستخدم القدم قدم كاملة، وهذه في حالة وهي أن أنت قصدك من الركلة ما يكون إيذاء للخصم. هذه الحالة الركلة تكون فقط مجرد لدفع وإبعاد الخصم. أوكي، دفع والحفاظ على المسافة أو إبعاد الخصم لأي سبب من الأسباب وما تريد تأذيه، فما تستخدم أو تستخدم في هذه الحالة القدم كاملة. طبعا هذه بعض النقاط الأساسية والمهمة في الركلة الأمامية. أي سؤال في التعليقات؟ وحياك.